منقلها مكنسة. منقلها مقشة. يعني انه ايه منقش فيها. في مناطق بيقولوا لها مقشة كمان. بلا منقول له جزدان. لا هذا مو جزدان، هي اسمها شنطة. لا هيدي منا شنطة. لا شنطة، منا شنطة. طيب هيدا جزدان. لا مو جزدان، هذا هو الجزدان. شفتي؟ لا هيدي ما بيقولوا لها جزدان. شو بيقولوا لها؟ بيقولوا لها porte-monnaie. porte-monnaie؟ بأنه لغة هي؟ بنقول له منخار. بنقول له أنف. شو باللغة الفصحى؟ ايه أنف. أنف بالفصحى. لا هلا أنا بقول لك روحي نفي أنفك، أنت شو بتقولي؟ إنه منخارك مخطي. انه عرفتي انه مخطي منخاري، انه منخار مخطي أنفك. يعني sorry كان كثير démodé يعني اللي قلته، بس.